مساء الخير يا شباب، عاملين ايه؟ حلقة جديدة من حلقتنا النهاردة هنتكلم فيها عن صفقات النادي الأهلي. نبتدي بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طبعا ما ننساش ان احنا ندعي لاخواتنا في فلسطين وفي السودان وفي لبنان ولكل الأمة العربية يا رب العالمين. طبعا اخر الاحداث ان الموضوع ما يطمنش. طبعا كلنا شفنا الاحداث اللي فاتت ان في تهجير بالنسبة لاخواتنا في غزة، وما نعرفش الاخبار الجديدة هتبقى ماشية ازاي، او ما نعرفش اللي بيفكروا فيه اللي ما يتسموش هما ناويين يعملوا ايه بالظبط. بس طبعا ندعي لاخواتنا بان ربنا ينصرهم ان شاء الله على اللي ما يتسموش باذن واحد احد. طبعا هبتدي حلقة الفيديو بخبر جميل، بان بن شرقي اهلاوي. الحمد لله رب العالمين، خلاص الصفقة اتعلنت. كابتن أحمد شوبير نزل خبر الصبح ان التيك توك خلاص ان هتبقى الساعة 10. يعني انا بعمل فيديو ده، يعني خلاص خلال نص ساعة تعلن الصفقة. الابديتس الجديدة اللي تمت ان الراجل دلوقتي موجود في النادي الاهلي في زيارة لبطولات النادي الاهلي، بيشوف الكؤوس والدروع اللي موجودة في النادي الاهلي، وهيتم طبعا تصوير الاعلان، وهينزل طبعا يعني الساعة 10 بالظبط. طبعا انا ما كنتش مستبعد ان بن شرقي يبقى موجود في الاهلي، قد ما كنت مستبعد ان حتة ان نادي الريان ما كانش عايز يبقى موجود في الاهلي بسبب الاحداث اللي حصلت في اللحظات الاخيرة. آه، بان اللعيب كان بيتفاوض مع النادي الاهلي من تحت لتحت، ما دخلش من الباب. النادي الاهلي ما دخلش من الباب عشان خاطر التفاوض. بس اللي خايف منه إدارة النادي الأهلي إن يحصل مغالاة وإن الصفقة تمنها يعلى والمشكلة دي. بس الحمد لله ربنا ستر، وألف حمد وألف شكر ليك يا رب إن الراجل بقى موجود معانا في النادي. طبعا نروح للصفقة اللي بعدها، وهي صفقة كوتيسا. ديريك كوتيسا لحد دلوقتي في محاولات من إدارة النادي بضمه لحد النهاردة. النادي بيحاول إن هو يخلص كوتيسا عشان خاطر يعلن عنه. لسه لحد دلوقتي ما حصلش اتفاق، بس في محاولات من النادي بإن الراجل يبقى موجود، لأن كولر متمسك بكوتيسا جدا. كولر عايزه ومحتاجه معاه. فهنشوف اللي هيحصل ايه في الفترة اللي جاية. طيب في صفقات تانية النادي الأهلي بيحاول جيدا ضم مهاجم فلسطيني اسمه تامر باني. مش عارف اسمه تامر. بيلعب في الدوري السويسري تقريبا، على ما اعتقد بيلعب في الدوري السويسري او بيلعب في الدوري السويدي، مش فاكر والله. بس النادي الاهلي برضو في كلام معاه لحد دلوقتي عشان يخلصوا الصفقة. طبعا بالنسبة لي رأيي في الصفقات، أنا شايف النادي الأهلي لحد دلوقتي شغال بشكل كويس، وعايز أشكر كابتن محمود الخطيب طبعا بمجهودات اللي هو بيعملها للنادي في الفترة الأخيرة دي. لأن طبعا الواحد كان خايف إن الميركاتو الشتوي يخلص من غير تأييد صفقات، لأن طبعا زي ما أنت شايف، الجماهير شايفة طبعا إن في ضغط بطولات كتير. أنت دلوقتي بتنافس على الدوري المصري، وأنت حالتك في الدوري المصري النقاط قريبة من بعضها، وده ما كانش حال النادي الأهلي، وعشان كده كنا بننتقد. طبعا نفس الكلام لدوري الأبطال. أداء الفرقة سيء جدا جدا، وشفنا الكلام ده حتى من بداية السيزون. فالحمد لله ربنا كرم بصفقات، فعندي إحساس إن الكفة ابتدت تتعدل شوية مع النادي الأهلي من حيث الأداء، إن هيبقى في أداء كويس. وكمان كولر ما عندوش، مش هيبقى عنده حجج، او مش هيبقى عنده حجة في حتة الصفقات، لان خلاص الراجل على ما اعتقد خلاص. لو جبنا له الجناح اللي هو بيتكلم عليه اللي هو ديريك، اتمنى طبعا ان الجناح يخلص بالنسبة لي، لان دي اكتر صفقة محتاجها النادي الاهلي. فطبعا النادي الاهلي عمل صفقات كويسة جدا من وجهة نظري. بن شرقي، تريزيجيه، اتنين لعيبة كبار في الاطراف، او كجناح يعني كوينجات. وهيبقى قدامهم وسام ممكن طبعا حسين الشحات وطاهر هيبقى البدايل. فانا شايف ان السكواد مش هيبقى وحش.
اتمنى طبعا ديريك يبقى معاهم، لان وجهة نظري ديريك هيبقى لاعب جامد جدا، وانا شايف ان هو فعلا لاعب جامد جدا جدا، هيفرق كتير جدا مع فرقة النادي الاهلي، وهيفرق كتير كتير جدا مع كولر، والطريقة اللي بيلعب بيها كولر هتساعده بان ديريك يكون موجود، او بمعنى اصح لو ديريك موجود هيساعد الفرقة بشكل كبير جدا، لان الراجل يعني معتمد عليه اعتماد كلي، لان هو ده يبقى اهم واحد في الصفقة، هيبقى موجود في صفقة النادي الاهلي، فبيتمنى ان النادي الاهلي يلحق يخلصه. اما بالنسبه لعلي معلول، في كلام طبعا ان علي معلول هيتأيد، في كلام بان علي معلول خلاص هيبقى موجود على رادار النادي الاهلي. اتمنى من كل اخواتي وحبايبي ما ينسوش يعملوا سبسكرايب للصفحه ولايك للفيديو علشان يوصل لنا كل جديد. انتظروني في الفيديو الجديد طبعا. بالنسبه للاعب الجديد اللي اقول لكم عليه ديريك، ان شاء الله في اسرع وقت هيبقى في فيديو جديد ليه. استودعكم الله. السلام عليكم.